روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في المسجد يوما وعصبة من النساء قعود، فماذا كان موقفه صلى الله عليه وسلم من تلك النسوة القعود في المسجد؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن المرأة نصف المجتمع. نصف المجتمع ليس في العدد فحسب، وإنما في الأهمية والأثر. نساء الصحابيات فطن النساء إلى ذلك، فكانت حاضرة مع النبي صلى الله عليه وسلم في سائر أحواله وفي حضره وفي ترحاله، لأنها علمت أنها شقيقة الرجل في الأحكام. حتى إنهن يعني طلبنا من النبي صلى الله عليه وسلم أن يخصص لهن يوما للعلم والوعظ. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قالت النساء للنبي: يا رسول الله، غلبنا عليك الرجال، فاجعل لنا يوما من نفسك. فوعدهن يوما لقيهن فيه فعلمهن ووعظهن. فالصحابيات كانوا يعني طلبوا من النبي صلى الله عليه وسلم رغم كثرة الرجال حول النبي صلى الله عليه وسلم، لكن كثرة الرجال هذه لم تكن لتحول بينهن وبين أن يتفقهن في الدين أو يطلبن من النبي صلى الله عليه وسلم أن يعلمهن. وكذلك الواجبات المنزلية أو واجباتها نحو الزوج ونحو الأبناء أيضا لم تحل بينها وبين أن تنافس في الخير وابتغاء البر وابتغاء رضوان الله جل وعلا. يقول صلى الله عليه وسلم: إذا استأذنت امرأة أحدكم فلا يمنعها. ويقول أيضا: لا تمنعوا إماء الله مساجد الله. وفي رواية: ائذنوا للنساء بالليل إلى المساجد. وروي عن حفصة رضي الله عنها الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قد أمر بأن يخرج العواتق وذوات الخدور وليشهدن الخير ودعوة المؤمنين. وفي رواية أم عطية قالت: قلت يا رسول الله، إحدانا لا يكون لها جلباب، قال: لتلبسها أختها من جلبابها. قلنا إن العواتق هي البالغة أو التي أشرفت على البلوغ، وذوات الخدور هن الأبكار. لو كان حضور النساء جماعات المسجد مكروه للمرأة، لكانت الصحابيات هن أولى النساء بالسمع والطاعة لله جل وعلا ولرسوله. ولم يكن صلى الله عليه وسلم ليدعهن يتكلفن الخروج في الليل ويحملن الصغار ويفرد لهن بابا ويأمر بخروج النساء صغيرها وكبيرها حتى من لا جلباب لها تستعير جلبابا من أختها أو من جارتها لتخرج لتشهد الخير ولتشهد العيد وصلاة العيد والصلوات كلها، ثم يتركهن يتكلفن كل ذلك وهو يقلل من أجرهن. ويكون الفضل للنساء في أن يتركن المسجد، يتركن الصلاة في المسجد، والنبي صلى الله عليه وسلم يسكت. أعتقد أن ذلك غير منطقي، ويعني حاشاه صلى الله عليه وسلم عن ذلك. يعني إن تأخير البيان عن وقت الحاجة لا يجوز في حقه صلى الله عليه وسلم. والنساء كانت تذهب إلى المساجد بعلم النبي صلى الله عليه وسلم ويراها ولم ينهاها عن ذلك. روي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مر في المسجد يوما وعصبة من النساء قعود، فألوى بيده بالتسليم، يعني أشار بيده كأنه يسلم عليهن. فهل بعد ذلك نكون بحاجة إلى دليل على جواز حضورهن الصلاة في المساجد؟ إنه صلى الله عليه وسلم لم ينكر حتى عليهن الجلوس في المسجد، وفوق ذلك أكرمهن وأشار بيده ليسلم عليهن. فلو كان وجودهن في المسجد يقلل الأجر أو خلاف الأفضل لما سكت النبي صلى الله عليه وسلم، ولكان بين ذلك ونبه عليه. فلما لم يفعل دل ذلك على الجواز والإباحة. أما تعليق الذهاب إلى المسجد على إذن الرجل: ائذنوا للنساء بالليل، لا تمنعوا إماء الله إذا استأذنت أحدكم، كل هذه الروايات عن النبي صلى الله عليه وسلم علق إذن المرأة، علق خروج المرأة للمسجد على إذن الرجل. فيه إشارتين. الإشارة الأولى: النبي صلى الله عليه وسلم يعلم تسلط الرجال على النساء، ويعلم أن الرجال تمنع نساءها من المساجد، ولذلك نهاهم عن ذلك. الإشارة الثانية:
أن تعلق القلب لا دخل للبشر فيه، النهي عن المنع استجابة لذلك التعلق الوارد في قوله صلى الله عليه وسلم: ورجل قلبه معلق بالمساجد. طالما أن القلب معلق بالمسجد وبذكر الله وطاعته فلا يجوز المنع. يبقى أن نقول إن النبي صلى الله عليه وسلم وهو حينئذ الحاكم والرئيس أمر بخروج النساء إلى حلقات العلم ونحوها، وبألا تمنع من المساجد. فالحكم العام إذن الذي ينبغي أن تسير عليه الدول، يعني متمثلة في حكوماتها وذوي الشأن على المساجد، أن يعملوا على أن تظل المساجد مفتوحة أمام النساء، لأنه كان بمثابة تأسيس قانوني في وزارة الشؤون الإسلامية، فلا ينبغي أن يحيد عنه أولي الأمر. أما إذا لم يأذن بعض الرجال لأزواجهم فذلك شأن خاص، لأن الخروج إلى المسجد من الأمور التي ينبغي أن تبنى على التفاهم بين الزوجين، وليس بالشدة أو بالقهر من أحد الزوجين. وفي الحقيقة يعني شأنه كسائر الأمور الحياتية التي ينبغي أن تحيطها الألفة والمودة بينهم. ثم إن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه كانت زوجه عاتكة بنت زيد تشهد الصلاة في المسجد، وكان عمر يقول لها: والله إنك لتعلمين أني ما أحب هذا. فقالت: وأنا والله لا أنتهي حتى تنهيني. فقال عمر: فإني لا أنهاك. وسيدنا عمر بن الخطاب قتل، يوم قتل استشهد في المسجد وهي كانت في المسجد، السيدة عاتكة زوجه كانت في المسجد. معنى ذلك أنه كان في خلافته بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم، ومعلوم أنه رضي الله عنه كان من الملازمين للنبي صلى الله عليه وسلم، فلو علم أن صلاتها في بيتها خير لها وأنه لا أجر لها في الصلاة في المسجد، أو أن ذلك يقلل من أجرها، بالتأكيد لما امتنع من نهيها عن الخروج إليه. إذن في نهاية تلك الحلقات يعني أثبتنا والحمد لله رب العالمين فضل عمارة النساء للمساجد وحضورهن للصلاة وللعيد ولحلقات الذكر وغيرها. ولكن إحقاقا للحق ينبغي أيضا أن نذكر أنه لا بد من ضوابط لخروج المرأة للمسجد وخروجها بصفة عامة. في الحقيقة يعني هذه الضوابط نجملها فيما يلي: أولا، أن تتحلى بالسكينة والوقار في مشيتها وفي كلامها. ثانيا، أن تلتزم بالحشمة وبالآداب الشرعية، وأن تتخلى عن يعني تتجنب كل مظاهر الزينة، وتلتزم بالحشمة والآداب الشرعية في ملابسها. وثالثا، ألا يتعارض حضورها مع واجباتها، وطبعا يعني احنا ذكرنا واجبات الزوجة في حلقة خاصة لمن أراد أن يرجع إليها. رابعا، أن تخرج تفلة أي غير متطيبة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول، يعني هو هذا القيد ذكره النبي صلى الله عليه وسلم: إذا شهدت إحداكن العشاء فلا تطيب تلك الليلة. وفي رواية أخرى: أيما امرأة أصابت بخورا فلا تشهد معنا العشاء الآخرة. خامسا، إفراد باب خاص للنساء في المساجد، يكون دخول المرأة وخروجها من باب خاص بعيدا عن الرجال، كما ثبت ذلك في رواية مرفوعة إلى النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لو تركنا هذا الباب للنساء فترك للنساء ولم يخرج منه الرجال من بعدها. إن كان ذلك ممكن. إن كان غير ممكن فيشترط حينها ألا تزاحم الرجال أثناء الدخول أو الخروج من المسجد وإليه، فتخرج النساء من المسجد أولا قبل الرجال، وعلى الرجال أن ينتظرن حتى يخرجوا. سادسا، أن تلتزم بآداب المسجد وتراعي له حرمته وقدسيته، وكذلك تحافظ على نظافة المسجد. وهذا الضابط يعني ضابط عام للرجال وللنساء. وقد أنهينا الحلقات الخاصة بتكريم المرأة في الإسلام عن طريق حقها في عمارة المسجد. في الختام، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.